السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة رجعت لكم فيديو جديد. النهاردة أول فيديو ليا في بصوت، وهنبدأ النهاردة هنلعب ماتشات في اف سي أو فيديوهاتي في اف سي. فيديو تشكيلتي يا جماعة هي مش أقوى حاجة، بس يعني الحمد لله مساعدة. بس أنا عايزكم تقولوا في التعليقات ايه الحاجات اللي أنا لازم أعملها في التشكيل. هنبدأ ماتش ونشوف النتيجة. هنلعب كام ماتش النهاردة ونشوف النتيجة. أنا برو 1 يا رب حد ده. احنا عايزين نشوف تشكيلتنا. أنا في الهجوم 94، خط النص 93 عشان مارتينيز يعني، فعايزين نكسب الماتش إن شاء الله. يعني اوفر تشكيلة 95 عنده واتكنز 98. ممكن تشكيلة المدرب ابنك حلو يا جماعة، أنا عايزة تجربه. ابنك لاعب كويس. من الجون الأول 1-0 يا جماعة. الماتش حلو ولكن كانت نتيجة حلوة لو بس دول الحارس. انا بفكر اعمل فيديوهات من دي كتير لو عجبتكم، وانا عارف الفيديو مش هيجيب مشاهدات كتير، بس لو انتوا فعلتوا على الفيديو انا عايزه اوصل ل 200 مشاهد، عايز الفيديو ده يعدي 1000 مشاهد. الا ده عمر معرفش. حمدي حجي صلاح. يا جماعة انا عايز حد غير صلاح يكون رخيص واحد. الحمد لله. صلاح صلاح حلو جدا، محدش يقدر جدا. ايجيبشن جامد. 2-0 ومفيش حد بيلعب ضد. انا مش شايف حد قدامي. قوليلي فترة الفيديو تكون قد ايه برضو عشان نلعب تشكيلتنا. انا ما بشحنش عشان انتوا تعالوا تيجي تقولولي احنا نفتح باكيتشات لو بقى انتوا قلتولي عشان الفيديو مش هيجيب، بس ان شاء الله يعني هيجيب.
بيركم الهدف الثالث 3-0. الماتش حلو يا جماعة، أول ماتش لينا نكسبه. النت عنده بيعلق. أنا اسمي عمر ومن مصر، عندي 12 سنة. نعملها الترا ديفنس بقى ولا ايه؟ مش عايزة اكتب فيها جوان. Cavavinha, لا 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 دي مكان. انا مرة عملت فيديو برضه فيفا بس انا مكنتش حاسه الفيديو كان سريع ومجابش مشاهدات. ان شاء الله الفيديو ده يبقى ايه ده؟ هوملز عندي يا جماعة، هو عنده 2. كل الناس بقى عندها هوملز كويس جدا. وفوزنا ب3-0 النهاردة، ماتش جامد جدا. وهنقول احصائيات الماتش. انا شايط 4 كور جاي، 4 في الجون وما الجون، يعني جبت كل الجون في الجون ماشي. البوزيشن انا اعلى منه، والباص هو اعلى منه، وفاولين انا عملت فاولين ولا اوفسايد. بيركم صلاح وورد. ماتش فوزنا واحنا طريق الى النهاردة نهاية الفيديو النهاردة. الفيديو يا رب يكون عجبكم، ولا تنسوش تحطوا لايك والاشتراك. السلام عليكم.